حفظكم الله فوق كل أرض وتحت كل سماء، وحماكم من كل داء، وأغناكم عن كل دواء، وأبعدكم عن كل ابتلاء، وأكرمكم بالسراء، وأبعد عنكم الضراء، وأزال عنكم كل عناء، وأحاطكم بكل اعتناء، وجعلكم دائما من السعداء. اللهم عطر صباحي وصباح من تصله كلماتي براحة البال ونسمات الإطمئنان، وامنحنا ما نتمنى، ويسر أمورنا. ربي أسألك لي ولهم في هذا اليوم توفيقا وبركة وعفوا وعافية ودعوة مستجابة. اللهم ارزقنا حمدا يملأ الميزان، وشكرا يزيدنا في الإحسان، ونورا وهداية بالإيمان، وصحة وعافية في الأبدان، برحمتك يا عزيز يا منان. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آمين يا رب العالمين. أسعد الله صباحكم بكل خير.